عسلامة ومرحبا بكم على قناتكم البياء أكاديمي. قناة اليوتيوب متاعنا اللي تلقاو فيها مواد مختلفة من العربية فرنسية انجليزية. تلقاو فيها الرياضيات، العلوم الفيزيائية والعلوم الطبيعية، وتلقاو زيد فيديوهات تفسيرية في التربية التقنية والتكنولوجيا والانفورماتيك. ان شاء الله تستفيدوا من الفيديوهات هذه، وان شاء الله ديما نفيدوكم بجديدنا. دونك ما تنساوش باش تعملوا صابوني على قناة اليوتيوب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديدنا. قبل ما نبداو زيدا ما تنساوش باش تعملوا طلع على سيت متاعنا المنصة www.rvaacademy.com. المنصة هذه اللي باش تلقاو فيها كل من ملخصات الدروس، من سلسلة تمارين بالإصلاح بطبيعة حسب مستويات التلامذة، معناتها من مستوى ضعيف مستوى جيد، مقسمة بطبيعة حسب المستويات، معناتها الأساسي 7 8 9 بروميير دوزيام تروزيام إي باك. اليوم باش نعملو لي شونجمون ديتا فيزيك دو لا ماتير، تغيرات الحالات الفيزيائية للمادة، la solidification, la fusion, l'évaporisation et la liquéfaction لتلامذة السيتيام اني بيلوت. قبل ما نحكيو على شونجمون ديتا فيزيك باش نفسرو شنو هما لي زيتا فيزيك نذكرو بيهم. دونك بالنسبة لي زيتا فيزيك عندنا ليتا سوليد اللي عنده اون فورم بروبر فوليوم بروبر، ليتا ليكيد اللي عنده فوليوم بروبر ما عندوش فورم بروبر، وبالنسبة لليتا غازو اللي ما عندوش لا فوليوم بروبر ولا فورم بروبر. اون باس باش نحكيو توا على اول ترانسفورماسيون فيزيك اللي هي لا سوليديفيكاسيون. باش ناخدو ان توب ا اسي فيه دو لو بور، نحطو ترمومتر ان اجيتاتور، و التوب ا اسي هذا نخليوه دون ان ميليو ريفريجيرون. ميليو معناتها هذا خليط مبرد متكون من دي غلاسون اي دو سيل دو كويزين. باش نحطو الكرونومتر et on va à chaque minute ou à 2 minutes on va indiquer la température de l'eau اللي هو في وسط التوب A et C. لي بوين اللي تحصلنا عليهم معناتها à chaque minute la valeur de la température باش كلهم باش نسجلوهم في تابلو، من التابلو هذاك باش نصوروا الكورب هذيا اللي هي الكورب كي ريبريزونت تيتا اون فونكسيون دو تي. تيتا تمثل درجة الحرارة بالدوغري سيلسيوس، تي بالمينوت. قلنا اشاك 2 minutes جو في انديكي لا فالور دو لا تمبيراتور. دونك باش نصور ان اكس اوريزونتال اي ان اكس فيرتيكال. دونك هذا لاكس فيرتيكال اللي فيه التمبيراتور اون دوغري سيلسيوس. ناخذ باغ اكزومبل ليشيل ان كارو 5 دوغري كيما نشوفوا هكا 5 10 15 من لوطر من 5 من 10. وبالنسبه للاكس دو طون نحطو هكايا 2 4 6 معناتها شاك 2 minutes جو في انديكي لا فالور دو لا تمبيراتور. دونك في الزيرو نلاحظوا اللي التمبيراتور في الزيرو بريسك 17 دوغري سيلسيوس. حسب لي فالور اللي تحصلنا عليهم اللي التمبيراتور ا ديمينيي او كور دو طون حتى لين نوصلوا ان ايتا اللي هو ليتا بريسك افون 5 minutes باش نتحصلوا على ان تمبيراتور كونستانت اللي هي ايغال 0 دوغري سيلسيوس، وبعد تكمل تطيح التمبيراتور ونتحصلوا على دي تمبيراتور انفيريور ا 0 اللي هما توصل حتى للموان 7 دوغري. باش نقسموا هذه الكورب نتاعنا باش نفسروها او كور دو ليكسبيريونس. من الاول عندنا دو لو ليكيد. لو ليكيد هذيك تقعد التمبيراتور نتاعها تطيح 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 حتى لين توصل بريسك زيرو. لو طون اللي هي ولات زيرو دوغري، هنا باش نشوفوا لاباريسيون نتاع هكا دوبليش بدات تثلج هذيك اللو اللي عندنا هكا بداية الثلج. دونك وقت اللي تولي كلها توتالمون سوليد دونك باش تكون التمبيراتور باش تبدا تطيح تحت الزيرو. هذاك علاش نقسم الكورب نتاعنا على 3 بارتي. اللي فوق الزيرو هذيك كلها في ليتا ليكيد،
L'apparition نتاع l'état solide معناتها في à 0 degré معناتها هنا عندي état liquide plus état solide وكيف تديها التمبيراتور أكثر باش نتحصل على l'état solide. L'eau se transforme en glace suite à une diminution de la température. Cette transformation s'appelle la solidification. Donc, on appelle cette transformation la solidification. علاش خاطرنا باش نتعداو من un état liquide à un état solide نسميوها solidification. La solidification de l'eau pure se produit à une température égale à 0 degré Celsius كما شفنا في l'expérience précédente. معناتها degré 0 هي la degré la température de solidification pour l'eau pure. Au cours de la solidification, la température reste constante et égale à 0. معناتها الفاز هذيك اللي فيها la température constante هذيك la phase de solidification. Cette température appelée température de la solidification. معناتها 0 هي température du changement d'état physique درجة الحرارة متاع التحول الفيزيائي اللي هو la solidification. Au cours de la solidification, les deux états de l'eau, liquide et solide, coexistent. في الفاز الوسطانية اللي فيها transformation اللي فيها solidification نلقاو l'eau à deux états physiques معناتها نلقاو une partie نتاع الماء مازالت liquide و une partie بدات تولي glace. Au cours de la solidification, la masse de l'eau ne varie pas. هنا شفنا اللي la masse de l'eau وزننا الماء من الأول كيف هو في l'état liquide وزناها chaque instant لاحظنا اللي la masse ما تبدلتش au cours du temps. Donc هنا la masse ne varie pas au cours de la solidification. ناخذ cas particulier اللي هو solidification de l'eau salée. بدلنا نفس l'expérience اللي فاتت juste بدلنا l'eau pure par une eau salée وعملنا à chaque 2 minutes سجلنا la valeur de la température وصورنا هذه الرسم البياني هذه معناتها الفارياسيون دو لا تمبيراتور اون فونكسيون دو طون. باش نتحصلوا على الرسم البياني التالي اللي فيه ايتا ليكيد. دونك المالح قاعد يبرد حتى البريسك افون 4 مينوت باش نتحصلوا على لاباريسيون دو غلاس معناتها هنا باش نتحصلوا على ايتا ليكيد بلوس سوليد. مي نلاحظوا اللي في ليتا ليكيد بلوس سوليد التمبيراتور قاعده تطيح ماهيش كيما اللي في اللو بور. في اللو بور تحصلنا على ان فاز كونستانت هونيا في الزيرو مي في اللو السالي شوفوا اللي التمبيراتور قاعده تطيح بشويه بشويه حتى لين نتحصلوا توتالمون على دو غلاس بريسك 9 مينوت ولا اقل شويه 8.2 مينوت. دونك هنا باش نتحصلوا على ليتا سوليد توتالمون. دونك الفرق ما بين ان كور بور و ان كور نون بور في الترانسفورماسيون اللي هي شونجمون ديتا فيزيك. بالنسبه لي كور بور في الفاز الوسطانيه معناتها الفاز نتاع الشونجمون تكون اون كونستانت ان بالي اوريزونتال كاريمون. مي في لي كور نون بور كيما لو سالي نشوفوا اللي هي تقعد لا تمبيراتور تقعد ديمينو او كور دو طون. نحكيو توا على الفيزيون دو لو بور. الفيزيون هو شونجمون انفيرس معناتها شونجمون دو ليتا ليكيد à l'état solide de l'état solide à l'état liquide pardon. دونك باش ناخدو ريسيبيون فيه دو لو تيد معناتها ماء دافي ناخدو توبايسي فيه دو غلاسون تمبيراتور ترمومتر et un agitateur. دونك باش نفس البرانسيب نتاع ليكسبيريونس الاولانيه à chaque minute on va marquer ولا نسجلوا la valeur de la température. Je trace sur un papier millimétré الكورب اللي هي تيتا en fonction de temps نفس البرانسيب نتاع الكورب اللي فاتت مي اتي ايكال 0 عندنا التمبيراتور تبدا من موان 5 دوغري على خاطر بدينا من الجلاس معناتها من النيتا سوليد. لاحظوا وقت تقعد التمبيراتور augmente jusqu'à 4 et demi ولا 5 minutes هنا باش تبدا اول قطره نتاع ماء
كيف تبدا اول قطره نتاع ماء ليكيد. دونك باش نولي انا نحكي على ليتا الوسطانيه هذه اللي هي ايتا ليكيد اي ايتا سوليد، اللي هي هنا باش يصير الشونجمون ديتا فيزيك. هنا باش نبدا نتحول من الحاله الصلبه للحاله السائله. دونك باش يصير في الفاز هذيا، الفاز هذيا باش تكون التمبيراتور كونستانت ايكال 0 دوغري. ابري وقت اللي يبدا الليكيد، يبدا اللي في وسط التوب ايسي نتاعنا كله توتالمون ليكيد، دونك بريسك ا 8.7 مينوت. دونك باش نتحصل على اون او ليكيد، معناتها نتحصل على ليتا ليكيد. دونك هنا نقولوا لو فيزيون هو شونجمون انفيرس على السوليديفيكاسيون. وبالنسبه للو بور لقينا اللي التمبيراتور دو سوليديفيكاسيون هي نفس التمبيراتور دو فيزيون. دونك هنا نستنتج اللي بالنسبه لان كور بور جسم نقي لا تمبيراتور دو شونجمون انفيرس هي نفسها. La glace se transforme en eau liquide sous l'effet d'une élévation de température. Cette transformation s'appelle la fusion. Donc, on a solidification avec une diminution de température, بالنسبة للfusion avec une augmentation de température. L'eau pure à l'état solide fond lorsque sa température atteint 0 degré. معناتها l'eau qui تبدا à l'état solide glace sous forme de glace تبدا تذوب à 0 degré. Cette degré de température est appelée température de fusion de la glace. Au cours de la fusion de l'eau pure à l'état solide, la température reste constante à 0 degré. كما قلنا بكري بالنسبة للأجسام النقية كما l'eau pure température ما تتبدلش، تقعد constante au cours du changement de l'état physique. Cette température est appelée température de fusion اللي هي égale à 0 degré، اللي هي مساوية زادة للtempérature de solidification. L'eau pure se trouve dans un état solide si sa température est inférieure à 0 degré et elle est dans un état liquide tant que sa température est supérieure à 0 degré. نحكيو توا على ثالث شونجمون ديتا فيزيك اللي هو ليفابوريزاسيون. دونك باش تتبدل ليكسبيريونس. هونيا باش ناخدو ان شوف بالون ونحطو فيه دو لو بور، thermomètre et un agitateur. Kif à chaque minute je vais marquer la valeur de la température. هونيا باش نشوفو اللي la valeur de la température a augmenté au cours du temps puisque انا قاعده نسخن في البالون تاعي وفي الليكيد اللي في وسط البالون حتى لين توصل à une température égale à 100 degrés. في الوقت اللي توصل فيه à 100 degrés باش تبدا l'apparition de la vapeur، لاحظوا اللي باش يخرج الفابور من هذيك الليكيد نتاعنا. دونك هذيك تتسمى لا température de l'évaporisation. بالنسبة للفاز الأولانية اللي هي جوست قبل ما تبدا تظهر الفابور، هذيك عندي إيتا ليكيد. من الطون ولا المينوت اللي ظهرت فيها الفابور من بعد هذيك إيتا ليكيد اي غازو. دونك يقعد الماء يسخن يغلي، دونك عندي ماء في l'état liquide وعندي des vapeurs. L'eau liquide se transforme en vapeur par ébullition بالغليان معناتها. Cette transformation de l'état liquide à l'état gazeux est la vaporisation. Donc نسميوها la vaporisation. Au cours de l'ébullition de l'eau pure, les deux états liquide et vapeur coexistent. ديما عندي بالنسبة لان كور بور au cours du changement فما deux états physiques مع بعضهم. معناتها par exemple في الفابوريزاسيون عندي الليكيد والفابور، في السوليديفيكاسيون عندي السوليد والليكيد، في الفيزيون عندي الليكيد والسوليد. deux états physiques مع بعضهم يتواجدوا au cours du changement d'état physique. La vapeur d'eau se transforme à l'état liquide suite à une baisse de température. Le passage de l'état gazeux à l'état liquide s'appelle liquéfaction. La liquéfaction هو changement inverse de la vaporisation. هذه شنو معناتها؟ معناتها التحول من الفابور للو، ونجمو نسميوه زادا كوندونساسيون. معناتها من الفابور دو للو، معناتها من l'état gazeux للétat liquide.
La liquéfaction de l'eau pure se fait à 100 degrés. علاش خاطر liquéfaction هو changement inverse de la vaporisation puisque l'eau pure نتحدثوا على corps pur donc قلنا deux changements d'état physique inverse يصيروا في نفس التمبيراتور اللي هي 100 degrés Celsius. La température d'ébullition de l'eau pure est égale à sa température de liquéfaction. هذا الكلام اللي كنا نقولوا فيه. Et la vaporisation et la liquéfaction sont deux changements ou la transformation inverse. توا باش نفسروا l'évaporation. Exposée à l'air, l'eau se transforme lentement en passant de l'état liquide à l'état vapeur à la température ambiante. هذه l'évaporation نفسروها بتبخر ماء البحر par exemple. l'eau اللي تبدا exposée directement للair باش تقعد بيريود وتتبخر معناتها à une température ambiante يصير عملية تبخر من غير augmentation de température وقت نسميوها évaporation. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الدرس هذايا مليح واستفدتوا من الفيديو نتاعنا. وما تنساوش باش تتبعونا على قناة اليوتيوب الفيا اكاديمي وتفعلوا الجرس والى اللقاء.